السلام عليكم المشاهدات المشاهدين، كنتمناكم تكونوا بخير وما ناقصكم خير. هذا هو الفروج اللي شاركت معاكم البارح، الشرموله ديالو وهذا انا درتو يطيب. تابعوا معايا الله يجازيكم بخير. كنشكر اللي دار abonner البارح، الا كانت مرا الله يجازيها بخير، كان راجل الله يجازو بخير، الله يرحم الوالدين. هاد الدجاج غنرافقو مع هاد البطاطا، غنسلقها ونديرها في الفران. وعندي 3 البصلات هما هادو اللي غندير مع الدجاج، هذيك الدجاجة 3 بصلات مشلضين. تابعوا معايا الله يجازيكم بخير. دابا غنزيد على الزيت، الزيت البلدية والزيت الرومية. سامحوني راني كنصور بالتليفون بيدي، يد كنصور بها ويد كنطيب بها. وهذا هو هذا الفروج بلدي ان شاء الله اللي غادي نطيبو للغدا اليوم. وكنتمناكم تدعموا لي القناة وديروا ابوني، الله يجازيكم بخير. بعد ما شحرناه غنزيدو معاه هاد البصله هي هادي. زدنا عليه البصله نشحروه واحد شوية، وغادي نديرو عليه شوية ديال المرقه ونخليوه يطيب حتى من بعد نتلاقى معاكم. هذه هي البطاطا اللي غادي نرافق معاها الدجاج، غنديرها في الفران. غادي ندير واحد شوية ديال الزيت في هاد اللاطه ونخوي عليها هاد البطاطا. هاد البطاطا غادي نديها الفران حتى طيب، وغادي نرافقوها بهاد الثومه والمعدنوس. تابعوا معاكم هي كطيب. وهذا هو الفروج اللي حمرت معاكم اليوم، هو هذا هو الدجاج محمر. راه التصوير ما عاطيش حقه. كنرافقو بهاد les salades ديال الخيار والخس و l'avocat. وهذه هي البطاطا اللي قلت لكم غادي نديرها في الفران وندير عليها القزبر، عفوا المعدنوس والثومه. وهذا رافقناهم بهاد les salades. هذه هي البطاطا وهذا هو الدجاج اللي حمرت اليوم. هذه هي الدجاجة اللي شاركت معاكم، شوفوا كي محمرة وزوينه. كنتمناكم تهجموا عليا وديروا لي abonner وديروا لي like، الله يجازيكم بخير. بسلامه حتى الفيديو الجاي نتلاقاو.